بسم الله الرحمن الرحيم. برحب بكل مشاهديني. وحشني جدا، كل سنه وانتم طيبين. هنتكلم النهارده في كام موضوع كده. الناس عماله تكلمني اليومين اللي فاتوا بيسالوني: يا كريم، هو اشرف بن شرقي هيجي الزمالك فعلا؟ طب هو زيزو هيمشي هيتباع خلال الفتره الحاليه ولا هيكمل في نادي الزمالك؟ موضوع كابتن خالد بيبو ورحيله عن منصب مدير الكره في النادي الاهلي. معايا طبعا كواليس كتير، كنت عملت اتصالات كده ويعني عرفت اخر الاحداث بالنسبه للمواضيع دي، ومعايا كمان بعض الاخبار عن اللعيبه اللي الزمالك عايز يمشيهم ومش عارف يمشيهم بسبب في بعض الاخطاء في العقود، زي مثلا سامسون ايكونولا اللاعب اللي موجود في نادي الزمالك. هبدا اول حاجه بموضوع اشرف بن شرقي. اشرف بن شرقي انتوا عارفين طبعا بدايه المفاوضات الزمالك كان يعني مش قادر يدفع له الارقام اللي هو كان طالبها في الاول. كان بيتكلم في 2 مليون دولار، وكان الكلام ده من حوالي شهر ونص، وكان في عروض جايه لاشرف بن شرقي، لكن العروض دي ما تمتش، وبدات العروض تقل جدا بالنسبه لاشرف بن شرقي. وفي نفس الوقت الزمالك بقى له فتره بيتفاوض مع رشيد بن شرقي اللي هو اخو اشرف ووكيل اعماله. واخر حاجه وصلوا له، عشان ما اطولش عليكم، هم نزلوا شويه الفلوس، بقت مليون و400 مليون 300. اخر حاجه بقى وصلت خالص ان الزمالك قال لك انا مش هقدر ادفع اكتر من مليون دولار لاشرف بن شرقي، واخو اشرف بن شرقي اللي هو رشيد وكيل اعماله وافق، قال اوكي خلاص. واشرف بن شرقي عنده رغبه ان هو ينتقل الى نادي الزمالك، واتفقوا خلاص على مليون دولار. وحتى المليون دولار دول الزمالك هيتحمل منهم بس 25%، يعني هيدفع 250 الف دولار، وال 75% او ال 750 الف دولار بقيه العقد هيشيلهم رجال اعمال زملكاويه، منهم الاستاذ ممدوح عباس طبعا رئيس نادي الزمالك الاسبق. المشكله دلوقتي هم خلاص اتفقوا على كل حاجه. المشكله ان الفتره الاخيره دخل بيراميدز بيفاوض اشرف بن شرقي وحاطط ارقام اعلى من ارقام نادي الزمالك، مليون و500 الف دولار اعتقد، او مليون و700 الف دولار. نادي بيراميدز حاطين رقم اعلى عشان يجيبوا اشرف بن شرقي، خصوصا ان بيراميدز كمان عايز يقوي صفوفه، وعارف ان اشرف بن شرقي لعيب مميز، وكان قبل كده في الدوري المصري يعني كسر الدنيا مع نادي الزمالك. فهي القصه واقفه عند كده. هل بقى يعني القصه دلوقتي في ايد اشرف بن شرقي؟ هل هو عايز يرجع الزمالك بالمليون دولار، ولا هيفضل ان هو يروح لبيراميدز بعرض اعلى ماليا من نادي الزمالك؟ هي بقى القصه واقفه كده، وانتوا عارفين دي كوره ومفاوضات، فخلينا نشوف ايه اللي هيحصل. لكن زي ما انا بحكي لكم دلوقتي هي القصه واقفه، ان نادي الزمالك خلاص اتفق على مليون دولار، وبيراميدز دخل في الفتره الاخيره كده ومزود الفلوس عشان اشرف بن شرقي يعني يروح يلعب في بيراميدز. فخلينا نشوف ايه اللي هيحصل خلال اليومين القادمين. لكن دي اخر حاجه حصلت في قصه اشرف بن شرقي. موضوع زيزو في اكتر من شق. زيزو اللي انا عارفه ان زيزو نفسه عنده رغبه ان هو يحترف خارج مصر. ليه؟ ان هو جاي له ارقام ماليه كبيره جدا. اشرف بن زيزو الفتره اللي فاتت كان عنده عرضين من دول الخليج. عنده عرض من نادي نيوم السعودي، وده بيلعب في دوري يلو، او الدوري اللي هو الدرجه الاولى اللي تحت الدوري الممتاز. ويمكن النادي ده تعاقد مع احمد حجازي لاعب منتخب مصر الفتره اللي فاتت. وكانوا عارضين نادي نيوم 5 مليون دولار على نادي الزمالك عشان يشتروا احمد سيد زيزو. الزمالك رفض وقال لك لا، 5 مليون دولار قليل، احنا عايزين 8 مليون دولار. وحتى كان نادي نيوم السعودي عملوا جلسه مع زيزو واتفقوا ان هم يدوا له في السنه، يدوا لزيزو في السنه 3 مليون دولار. يعني العقد بتاع زيزو مع نادي نيوم 3 مليون دولار، وزيزو كان عنده رغبه ان هو يروح، لكن الزمالك رفض، قال لك لا، مش هنفرط في زيزو ب5 مليون دولار، الجماهير هتنتقدنا، ويعني لا، احنا عايزين رقم اكبر عشان لما نفرط في زيزو يبقى احنا استفدنا ماديا وحلينا الديون والازمات بتاعت نادي الزمالك. فطلبوا 8 مليون دولار. فنادي نيوم السعودي راح ساحب العرض، قال لك لا خلاص، مش هنقدر ندفع الرقم ده، خصوصا ان احنا العقد بتاع زيزو معانا هيبقى 3 مليون دولار، فهيبقى الرقم كبير. فحصل، انا بقى بقول لكم حاجه بقى، حصل اتصال ما بين اداره نادي نيوم وزيزو ووالده، ان والد زيزو هو وكيل اعماله، وقالوا لزيزو: بص يا زيزو، احنا خلاص هنسيبك لغايه يناير، هتبقى ساعتها فري، تقدر توقع على عقد، وبدل ما ندفع ال 8 مليون دولار لنادي الزمالك، خلاص احنا كده كده خليك موجود في نادي الزمالك، وانت دي اخر سنه في عقدك مع نادي الزمالك، ما تجددش، واحنا في يناير القادم هنمضي معاك عقد عشان تنضم الموسم اللي بعد القادم الى نادي نيوم السعودي، ويبقى احنا كده ايه، خدناك فري من نادي الزمالك، وهنديك رقم جامد جدا في العقد، وكمان يكون نادي نيوم السعودي صعد للدوري الممتاز، ان هو بيلعب في دوري الدرجه الاولى. العرض الثاني اللي جه لزيزو من النادي العربي القطري، وكان عرض ضعيف ماديا، 3 مليون دولار،
والزمالك رفضه اساسا. الزمالك رفض العرض، ان قال لك لا 3 مليون دولار ده رقم قليل جدا جدا. في عروض تانية فرنسيه، يعني لما زيزو تألق في الاولمبياد في عروض تانية فرنسيه، بس تعرفين في اوروبا ما بيدفعوش الارقام الكبيره في اللعيبه المصريين او اللعيبه العرب يعني. فزيزو لغايه دلوقتي مش هيتحرك في حته. ممكن على فكره الموسم اللي جاي يكون موجود في نادي الزمالك، ان عقده مستمر مع نادي الزمالك، واللي انا سامعه ان مجلس اداره نادي الزمالك هيرفع له القيمه الماليه لعقده الى 40 مليون جنيه مصري بالضرايب. يعني مخصوم منهم الضرايب يبقوا مثلا 30 مليون جنيه مصري. زيزو اللي انا عرفته برضو اليومين اللي فاتوا ان هو طلب من اداره الزمالك، قال لهم لو انتوا عايزيني اجدد هاخد $1,000,000 في السنه. $1,000,000 في السنه. فدي قصه زيزو لغايه دلوقتي. يعني موضوع نيوم توقف، وزي ما حكيت لكم كده ان هم عايزين يمضوه في يناير، ومفيش حاجه تانية دلوقتي. موضوع العربي القطري برضو اداره الزمالك رفضت ان العرض كان ضعيف ب3 مليون دولار، والزمالك عايز ارقام كبيره زي ما قلت لكم. كان طلب من نادي نيوم السعودي 8 مليون دولار. فزيزو حتى الان باقي في نادي الزمالك، ولسه الزمالك بس المفروض هيقعد معاه خلال الفتره الجايه. لو الزمالك عايز يجدد له هيرفع له القيمه الماليه بتاعت عقده. وزي ما قلت لكم زيزو طلب $1,000,000 في الموسم، وزيزو ناقص له سنه في عقده مع نادي الزمالك. فزيزو لغايه دلوقتي مش هيتحرك بالكلام اللي انا بقوله لكم والتفاصيل اللي حصلت خلال الفتره اللي فاتت. موضوع بقى رحيل كابتن خالد بيبو من منصب المدير الكوره في النادي الاهلي، ده بناء على رغبه كولر اتكلم مع كابتن محمود الخطيب الفتره اللي فاتت. كان في جلسه قريبه بعد ماتش سموحه قبل ما كولر يسافر الى سويسرا، واتكلموا. كولر طلب الصفقات الجديده وقال لهم هتجيبوا مين وعايز اللعيبه الفلانيه، وحتى كان في لعيب بيلعب في الدوري هداف الدوري السويسري كولر طلبه من كابتن محمود الخطيب، ومستر كولر طلب من كابتن محمود الخطيب في الجلسه ان هو مش عايز مدير كوره، مش عايز خالد بيبو، ومش عايز منصب مدير الكوره اساسا في النادي الاهلي. فطبعا كابتن محمود الخطيب قال له لا، ما فيش حاجه اسمها كده، يعني احنا عندنا سيستم في النادي الاهلي ولازم يبقى في مدير كوره في الفريق الاول. لكن كولر اكد ان هو مش عايز كابتن خالد بيبو، يعني مش عايز يكون متواجد معاه خلال الموسم القادم في منصب مدير الكوره. كابتن محمود الخطيب بيحاول يعمل محاولات للابقاء على كابتن خالد بيبو، لكن واضح ان خلاص مستر كولر مصمم على رحيل الكابتن خالد بيبو. وبعده راح اداره النادي الاهلي راحوا ماشيين اللي هو الاستاذ خالد الجوادي المترجم بتاع كولر، برضه ان هم متضايقين منه ان الراجل بيترجم له كل حاجه. ورأي اداره الاهلي شويه ان في حاجات ممكن ما تترجمش او ما تتعرفش للمدرب عشان ما يحصلش مشاكل، فراحوا ماشيين المترجم. وزي ما قلت لكم النادي الاهلي خلال الفتره القادمه هيبقى فيه مدير كوره جديد في النادي الاهلي. في بعض الاسماء مرشحه، يعني سمعنا كده كابتن محمد شوقي، كابتن عماد متعب، كابتن وليد سليمان. فخلينا نشوف ايه اللي هيحصل خلال الفتره القادمه. لكن كابتن خالد بيبو موجود مع النادي الاهلي، حتى يعني النهارده في مباراه امبي في الدوري، وبعدين هيبقى موجود لغايه مباراه مودرن سبورت، وبعدين بنهايه الموسم او نهايه الدوري ان الاهلي مش هيشارك في الكاس. فكابتن خالد بيبو هيرحل عن منصب مدير الكوره بعد انتهاء لقاءات الاهلي في الدوري، واخرهم هيكون لقاء مودرن سبورت. هرجع تاني للزمالك في كذا حاجه بس كده عايز اقولها في الزمالك عايز يتعاقد مع محمد حمدي لاعب بيراميدز. محمد حمدي لاعب بيراميدز بيلعب جناح وبيلعب في اكتر من مركز. نادي امبي قال لك اوكي ماشي بس ادفع 50 مليون جنيه، ادفع 50 مليون جنيه. في كمان موضوع بالنسبه لزياد كمال، اداره الزمالك عايزه ترجع زياد كمال لنادي امبي، ان هو المفروض اعارته سنه ونص. هو قضى نص موسم في نادي الزمالك ومفروض اعارته سنه ونص، يعني ناقص له سنه في الاعاره مع نادي الزمالك. نادي الزمالك عشان يقعد زياد كمال الاعاره اللي هي يكمل الاعاره يعني الموسم القادم لازم يدفع 10 مليون جنيه لنادي امبي، 10 مليون جنيه. وكمان في مشكله لنادي الزمالك ان مفيش بند في العقد يقدر نادي الزمالك يفسخ اعاره زياد كمال، يعني الزمالك ما يقدرش حتى يرجع زياد كمال الى نادي امبي، ما فيش بند في العقد كده، لازم بموافقه نادي امبي. يعني لو الزمالك عايز يمشي او ما يكملش الاعاره بتاعت زياد كمال لازم نادي امبي يوافق. ودي مشكله كبيره بتواجه نادي الزمالك، خصوصا ان رقم الاعاره كبير. يعني السنه الجايه هيدفع 10 مليون جنيه لزياد كمال عشان يكمل مع نادي، فالزمالك مزنوق ولا عارف يمشي زياد غير بموافقه نادي امبي او ما يكملش الاعاره، ومش عايز يدفع ال 10 مليون جنيه السنه الجايه عشان اعاره زياد كمال. فخلينا نشوف برضو ايه اللي هيحصل، الزمالك هيتصرف ازاي في قصه زياد كمال. في برضو مشكله تانية بتاعت سامسون اكينولا. الزمالك عايز يمشيه بس مش عارف يمشيه. ان انتوا عارفين اللائحه بتقول ان اللعيبه الاجانب عشان لو عقدهم مستمر
وانت عايز تمشيهم، عايز تفسخ العقد، لازم يبقى بموافقه اللاعب، لازم يبقى بموافقه اللاعب. وسامسون ايكونولا طبعا عقده كبير في نادي الزمالك وناقص له سنتين في عقده مع نادي الزمالك، فمش عايز يمشي، فعايز يقعد. فهيضطر نادي الزمالك عشان ما يفسخش عقد سامسون، يعني مش هيعرف يفسخ عقد سامسون ايكونولا غير بموافقه سامسون. فهيضطر الزمالك يقعد سامسون ايكونولا ويتحمل عقده عشان اللعيب ما يمشيش او الزمالك يمشيه ويروح يشتكي لنادي الزمالك في الاتحاد الدولي، فهيبقى حقه ان هو ياخد السنتين المتبقيين من عقد سامسون ايكونولا. فدي مشكله تانية بتواجه نادي الزمالك، ان هو عقد كبير لسامسون ايكونولا والزمالك مش محتاجه فنيا، بس الزمالك مش قادر يمشيه غير لما اللاعب يوافق، واللاعب طبعا مش هيوافق ان هو ليه فلوس كتير في نادي او عقده كبير في نادي الزمالك، مش هيلاقي حته تانية بالارقام دي طبعا. فكانت كارثه اساسا ان سامسون ايكونولا ده يلعب في نادي الزمالك. دي يعني بعض الاخبار المهمه خلال الفتره الحاليه. بشكركم ونتقابل على خير قريب ان شاء الله.